كنقول لك انا كمغربي اليوم الا غيجيو يعطيوني اليوم الكاس يخليوه عندهم، انا صادق ما بغيتوش. انا الكاس اما نربحو في الميدان ولا ما نربحوش، لانني الا ربحته بهذه الطريقة فمعناه انني كنت كنطبخ، كنت كنكولس، انا ما كنتش كنكولس. هذه الاولى. ثانيا نعرف ان المباراة جرت امام انظار من؟ شكون اللي كان جالس حدا موتسيبي؟ كان جالس انفانتينو رئيس الفيفا. واليوم ما خصناش نفصلوا كره القدم ما بين مؤسسة ومؤسسة. مؤسسة الكاف بحال اللي كيعرفونا وكنعرفوا جميعا تبع الفيفا. الفيفا هي المؤسسة الام، الفيفا لا يروقها ما حدث. لذلك كنقول لك اليوم حنا نبحث على كرامة افريقيا. كرامة افريقيا ازهقت، كرامة صوره افريقيا شوهت. باش نكونوا واضحين، واللي شوهوها معروفين، ماشي فقط باب تياو. التشويه ديال الصورة الافريقية بدا من بداية البطولة الى غاية نهايتها. وانا غادي نجي معاك، انا غنكون منفعل هنا لان هذه النقطة ما خصناش تسكتوا عليها. تفضل. ما يمكنش المغرب يعمل كل شيء هادشي اللي يعمل باش ينصع الصورة ديال افريقيا، يعطي لافريقيا بطوله تليق بمستقبلها بتطلعاتها. منين نجي انا نعمل هادشي كله ويجيو ناس اللي هما مجرد صناع للفرجه يعملوا يعيثوا فسادا في كاس افريقيا الامم، انا لا اقبل هذا الامر. ما كنتكلمش على باب تياو لوحده منعم. لا، لا. بدات من بداية البطولة، من التصريحات، من الكولسه، من المدربين كيطلعوا لي من الساطين الصحفية يواجهون صحفيين ويتكلمون على التحكيم وعلى التشويش وعلى كذا وعلى كذا. المغرب كان يحتاج الى مرآة عاكسه لتظهر له حقيقة مجموعة من الاشياء، وظهرت هذه الحقيقة. وانا غادي نقولها الغربال. ونقولها بصرامه اليوم. اليوم الناس غيشوفوني بواحد هذا الوجه هو اخر. الواقع. صرامه، بركة بركة. نظافة. هاد الناس بحال اللي تنقولوا كبرنا لهم الطنوش بزاف، c'est trop. انا وغادي نجي غنقول علاش. اذا نديروا حنا هادشي كله ونجيو باش تقول لي اليوم غادي نرفع القضية للفيفا والكاف، او الكاف هي لان هي الجهاز اللي كينظم كاس افريقيا الامم، وننتظر منه ان يعطيني اللقب. شنو يعطيني؟ الصدقة. في المغرب كيقبل بالصدقة؟ لا. ابدا، يخليه عندهم ولو يكون هذا الكاس كينبت ذهب. إذا لا سمعت كده- يشرفوني، شوف لا يشرفوني.